حياكم الله مشاهدينا من جديد. مثل ما قلنا السبت المقبل ان شاء الله بتكون جوله الاعاده او الجوله الثانيه من الانتخابات النيابيه والبلديه في مملكه البحرين بعد التصويت التاريخي يا صفاء. صح. واللي صار في الجوله الاولى في يوم 24 نوفمبر السبت اللي فات، واللي بلغ نسبته 67%، وهي تعتبر اكبر مشاركه في تاريخ مملكه البحرين. صحيح حمد، طبعا تمنياتنا بالتوفيق للعملية الانتخابية في البحرين وتحقيق الديمقراطية من خلال اختيار الناخب الممثل والأنسب أيضا لإيصال صوت الشعب. وعشان نتكلم أكثر عن الانتخابات معنا المستشار السياسي الدكتور أحمد الخزاعي. حياك الله دكتور، مساك الله بالخير. شكرا على الاستضافة. حياك الله. يعني دكتور لو بنبتدي سؤالنا، لاحظنا في مشاركة كبيرة من العنصر الشبابي في هذه الدورة. اليوم شنو اسباب حصول العنصر الشبابي على اعداد كبيره من الاصوات، وايضا على شنو تدل هذا الشيء؟ السؤال شقين. الشق نعم. الاولي موضوع سبب المشاركه الكبيره. سبب المشاركه الكبيره طبعا هو خلينا نقول حاله اليأس اللي وصل لها الشارع البحريني من مخرجات البرلمان. نعم. الشق الاخر هو ان الجمعيات هي كانت مسيطره بطبيعه الحال على العمليه السياسيه تحت قبه البرلمان. نعم. كون الشباب حسوا بحاله اليأس اللي تكلمنا عنها، نعم. تقدموا الصفوف وشاركوا، والمشاركه طبعا من الشارع ايضا يعني نعم. كان لها دلالات معينه اللي هي ارتفاع الارقام بالنسبه للشباب. نعم دكتور، بننتقل من الشباب نتحول للمراه. نعم. اللي اوريدي في يعني بدات توصل بشكل مؤثر بشكل واضح. طبعا المراه في السنوات الاخيره اصبحت حظوظها تقريبا متكافئه مع الرجل. على ماذا يدل وصول المراه للبرلمان بشكل مستمر وباعداد اتصورها مره بتكون كبيره؟ نعم. هالمره راح تكون اكبر عدد. نعم. على فكره يدل على زياده الوعي في المجتمع البحريني بحقوقه السياسيه، الحقوق والواجبات طبعا. كيف يدل على هذا؟ ان اول انتخابات في 2002 لم تصل اي امراه. نعم. وعلى هالاساس كان في حركات كثيره او مطالبات كثيره بوضع ما يسمى بالكوتا النسائيه تحت قبه البرلمان، وهو ما رفض عامه من التجمعات السياسيه ومن القياده ايضا. كون في بعض الدول ان حاولت او يعني يابت القانون وقالت انه لازم يكون في هالكثر عدد نسائي في البرلمان. نعم. لكن لما بعد 10 او 15 سنه شالوا الكوتا، اكتشفوا انه ما زالت حظوظ المراه صفر. في البحرين بدينا بصفر في 2002، 2006 صارت 1. صحيح. ولو كانت بالتزكيه. نعم. تقدمنا ل 2011 في التكميليه اذكر 3 زائد اللي كانت موجوده فكانوا 4. نعم. واليوم احنا نتكلم عن ما بين 4 إلى 7 على الاقل. نعم. وكم تتوقع بيكون عددهم الفعلي ان شاء الله في المجلس القادم؟ هذا هو يعني ما بين ال5 إلى 7 على الاقل، ممكن يكون اكثر ايضا. ممكن يكون اكثر. نعم. ليه كم بيوصل تتوقع؟ بالكثير حسب المعطيات لحد نعم. اليوم ممكن يوصل ل9 وال10 حسب المترشحات اللي موجودين يعني في الدور الثاني. نعم دكتور. بنتحول حق المستقلين. نعم. والفرق بينهم وبين اللي يمثلون الجمعيات. نعم. الفرق اول شيء يعني لا يوجد هناك عمل سياسي بدون ما يكون عمل سياسي مؤسسي، يعني بدون وجود الجمعيات او الاحزاب السياسيه. نعم. طبعا الجمعيات موجوده عندنا الحمد لله، اللهم مثل ما تكلمنا من شوي ان الشباب بالذات صادته حاله استياء بشكل كبير من عمل الجمعيات. نعم. فاضطر انه ياخذ الشارع. نعم. وهي كظاهره صحيه جدا، يعني في ناس تقول لك ليش الجمعيات اليوم ابتعدت؟ نعم ابتعدت من سوء نعم. أو إدارتها لنفسها وللعمل السياسي والعملية السياسية. نعم. اليوم الشباب كما النساء خذوا حقوقهم بيدهم في عملية ديمقراطية صحيحة كاملة. جميل. لا تشوبها أي شائبة الحمد لله. نعم. وهناك أيضا حديث من هذول الشباب وهذول النساء أن إذا الجمعيات الموجودة ما راح تدعمنا، احنا راح ندعم بعض، واحنا راح نشيل بعض وراح نكون تشكيلات سياسيه جديده. جميل. هذا السؤال اللي يجرني يعني او هذا الجواب اللي يجرني للسؤال اللي بعده استاذي. يعني دكتور اليوم شنو رايك بالتشكيله النيابيه القادمه ان شاء الله؟ اذا راح ناخذها من نظره تقليديه، نعم. راح اقول لك راح يكون في حاله استياء طبعا. لكن من ناحيه ثانيه ان استياء من اي ناحيه؟ بشرح لك. مثل ما قلنا العمل السياسي يستند الى عمل المؤسسات السياسيه الا وهي الجمعيات. نعم. اليوم
يعني بعطيك ارقام بسيطه، اعلى عدد للجمعيات كانت في 2006 31 مقعد. نعم. واقل عدد كان في 2014 17 مقعد. نعم. اللي اليوم احنا قاعد نتكلم عن 9 مقاعد. فكان متواضع جدا مشاركه الجمعيات في هذه الدوره. في هذه الدوره لا، نعم. الجمعيات نزلت بقوه. نعم. لكن الشارع له كلمه مختلفه. نعم هذا اللي اقصد. نعم. فطبعا راح تكون يعني حركه ايجابيه من نعم. قبل الشارع. نعم. انه ياخذ البرلمان، يسترجع البرلمان. نعم. كانت حاله الاستياء انه قالوا لك انه والله الجمعيات السياسيه كانت لها نظره فئويه ضيقه من جانب اذا كانت جمعيه مستنده على ايديولوجيه دينيه. نعم. ام نعم. كانت يساريه. نعم. كلها كانت ضيقه. فالشارع وبطريقه ديمقراطيه استرجع البرلمان، فهذا يعتبر شيء جيد ايضا. نعم راح تكون في عقبات بالنسبه لهم كمستجدين في العمل السياسي، لكن على المدى الطويل نعم بالعكس راح يكون في صالح البحرين طبعا. جميل. دكتور يعني يعني اسهبت في موضوع الجمعيات والمستقلين، ولكن ايضا الجمعيات في فتره من الفترات كان لها تاثير وتاثير قوي طبعا ما زال في البرلمان وحتى في الشارع. نعم. بنتحول دكتور حق معيار نجاح النائب. نعم. يعني كثير يمكن من الناخبين او من المتابعين لشان البرلمان ممكن يضع المعيار الاول هو الشهاده الاكاديميه مثلا. نعم. عنده مثلا بكالوريوس، عنده دكتوراه او ما شابه، يعني عنده شهادات. هل الشهاده الاكاديميه هي المعيار الرئيسي لنجاح احد النواب مثلا او احدى النائبات في قبه البرلمان؟ لا والله الشهاده الاكاديميه خذني خطوه بخطوه. نعم. الشهاده الاكاديميه اذا فرضا تكلمنا ان فلان مهندس او فلان طبيب، نعم، في مجال العملي راح تنفع بشكل كبير. تحت قبه البرلمان المعيار الاساسي هو معرفته او مقدار معرفته بالعمل السياسي ومقدار اعطاء او مقدار العطاء في هذا المجال. كمثال اذا انا اليوم اقول لك ان انا اكاديمي او اكاديميا عندي احمل شهاده في العلاقات الدوليه ومتخصص في العلوم السياسيه. نعم. لو ادخل البرلمان وانا ما اعرف احد، لما اقول ما اعرف احد اتكلم عن الطرفين، عن اخواني النواب نعم والحكومه ايضا. زين العمل السياسي او العمل البرلماني مو كله تحت قبه البرلمان. عندنا لجان تعمل طول الوقت. نعم. عندنا ما يسمى بما وراء الابواب المغلقه ايضا. يعني البرلمان معناته من صوته ارفع هو اللي راح يحقق. لا بالعكس مهارات في النهايه. بالضبط. فالمهارات هذه حمله الشهادات الاكاديميه ممكن تكون لهم يعني نصيب اكبر من البقايا، كون نعم. طريقتهم واسلوبهم في التعامل والاتصال المستمر. اكيد. وتوصيل الصوت. هو شيء مهم دكتور. هو طبعا التواصل مهم. او طريقه الحديث او القدره على الحديث طبعا شيء رئيسي طبعا اتصور. بس الاساس في العمل السياسي هو الخبره السياسيه. اكيد. جميل. على هالاساس احنا دائما نقول العمل السياسي يكون مستمر. مو بالضروره ان انا اكون خلاص عندي شهاده، عمري ما فهمت او دخلت في العمل السياسي واليوم جيت ودخلت فيه مره واحده. لا نعم. محتاج الخبره ايضا، فالخبره والشهاده ايضا الاثنين عاملين مهمين. وايضا معرفه مهامي اللي بتكون ان شاء الله بالضبط. يعني هذا الشيء الحمد لله ملقاه على عاتقي كنائب اليوم. هذا الشيء الحمد لله عندنا مشكورين معهد التنميه السياسيه. نعم. ومركز التدريب البرلماني ايضا في تعريف النواب يعني والمترشحين. من اليوم تنتهي الانتخابات ان شاء الله تبدا معاهم نعم. ورش عمل ويعني كورسات مختصه. نعم. في مجال عملهم. جميل. يعني استاذي تكلمنا عن نسبه المشاركه بلغت 67% والنسبه ليست بقليله. شلون تقيم هذه النسبه اليوم؟ التقييم ايضا يعني هي كنسبه في 2010 كانت ذات النسبه اذا بنحسبها بالنسبه المئويه، لكن بالزياده المضطرده للسكان ناخذها بنسبه 15%. هي اليوم مثل ما صرح وزير العدل اكبر كتله سكانيه مجموعه يعني تصوت في تاريخ البحرين الحمد لله. وهذا طبيعا يعني بطبيعه الحال يعني يثبت ان المشروع الاصلاحي ماشي في دربه. صحيح. مهما حاولوا الناس او مهما حاولوا بعض الجهات ان يقوضون منه. نعم. لا بالعكس الحمد لله احنا في تقدم مستمر. واعطيكم نبذه بسيطه، الانتخابات الامريكيه في 2012 ما تعدت ال 54%. نعم. ففي قفزه كبيره اليوم. نعم طبعا احنا في 2006 كانت في حدود ال 72% تقريبا. نعم. فطبعا في ارتفاع وفي نزول. نعم. بس ككتله سكانيه اكبر كتله صوتت هالسنه، هذا شرف للبحرين ولنا كلنا. اكيد. جميل. دكتور احنا نلاحظ يعني في هالانتخابات انتخابات 2018 استخدام كبير للسوشيال ميديا من قبل المرشحين. يعني وهذه شيء من حقهم طبعا. هل تعتقد ان استخدام هالوسائل بالذات السوشيال ميديا وقدرتها على يعني التاثير والانتشار السريع انه يعني يعطي قوه حق المترشح انه ممكن يصل اسرع للناخبين مالينا
اكثر من الطرق التقليديه؟ نعم، ما نقدر نبخس قدر الطرق التقليديه. نعم. يعني مخاطبه العامه او الاتصال بهم بشكل مباشر هو الاهم. نعم اكيد. التواصل الاجتماعي مهم جدا اليوم، ولكن كعامل مكمل وليس نعم. اساسي. نعم. فاذا استخدم بشكل صحيح مع التواصل المباشر راح يوصلنا لنتيجه جدا جيده. أكيد. لكن اذا اعتمدنا عليه بشكل اساسي طبعا لا. نلاحظ الاغلبيه كان يدمج بين هني وبين هني، بين التقليدي وبين نعم السوشيال ميديا. بالضبط. يعني اخر سؤال دكتور، اليوم احنا قاعدين ننتظر يوم السبت ان شاء الله للجوله الثانيه، ايش كثر مهمه مشاركه الشعب مره ثانيه في الجوله الثانيه؟ مهمه بقدر مهمه يعني الجولة بقدر اهميه الجوله الاولى طبعا. نعم. يعني بدينا في درب لازم نكمله. اذا انا مقتنع وعندي قناعات ان فلان هو الاصلح، نعم، لازم اثابر معه واصله للكرسي في النهايه. واصر على انتخابه عشان طبعاً. يوصل نعم. لقبه البرلمان ويوصل صوت الشعب. نعم طبعا. اكيد. المستشار السياسي الدكتور احمد الخزاعي، شكرا على حضورك. شكرا نورتنا. على استضافتكم. شكرا. يعني مشاهدينا، الانتخابات آلية يقصد منها أن احنا نسعى لاختيار الأمثل والأفضل. نرجو أن تنتهي هذه المرحلة بالوجه المأمول والأكمل، وأن يكون التوفيق والفوز فيما يصب في صالح شعب البحرين بأكمله. فاصل وراجعين لكم من بعده.